مرحبا بكم لافابوتور على فاب تي ان. اليوم باش نعملوا ريفيو صغيره صغيره ان شاء الله تطلع مش طويله برشا على ان دريب تيب دو لا مارك دوت مود. بعد ما عملنا الريفيو نتاع البوكس دوت مود الاخرانيات باش نلقاوها في البلاي ليست. اليوم باش نشوفوا لو دريبور لو دوت ار دي ا 24 لا فيرسيون 1.5. داكور faut faire attention c'est la version 1 donc بعد نعملوا كومباريزون صغيره. اليوم ديكو باش نشوفوا لو دريبور نشوفوا شنو فهم في الباكاجينغ. نوريكم البلاتو باش نبدل اوسي لو بين نورمال باش نحط البين بي اف خاطر مانيبيولاسيون صغيره لازم نعملها ونعطيكم في اخر الفيديو لافي نتاعي وشنو رايي في الدريبور هذا. نبداو بالباكاجينغ. كيما شفنا المره الاخرى في الباكاجينغ تاع لا بوكس ان فيت كيف ثمن بواط كحله فيها كالغرافيور دوري. من اللوطه باش نلقاو لي كومبوزون اللي فما حاجه شنو فما في الباكاجينغ. باش نلقاو لو دوت ار تي ا فيرسيون 1.5 دريب تيب le dot K, 2 coils fusettes Clapton, des rings de rechange, enfin des joints de rechange, un pin BF et la clé Allen 1.5. La clé Allen باش نبدلو بها البين BF en fait. من هنا باش نلقاو كي تشوفوا فوالا لو دريب enfin الموديل تاع الدريبور لا كولور اي فوالا شنو هي نلقاو باستي صغيره معناتها تعمل رابيل الكولور نتاع الدريبور اللي في وسط الباكو. نحلو الباكو. فوالا اش نلقاو في الباكو؟ باش نلقاو مانيوال لوتيليزاسيون مانيوال من بعد هذاك باش نبيها باش نلقاو مانيوال لوتيليزاسيون. الوغ il est plutôt clair ظاهر معناتها شنو هي راك تعمل بالونجلي باغ كونطخ اما ديتايي بالكدا ما تقدرش تعطي واحد ما يفهمش بالكدا اونجلي تفهم تقدر تصور تفهم كيفاش تبدل البين بي اف الكلي الين كيفاش تبدل كيفاش تنحي لو دوت كي وقتاش تستعملها فوالا تاك تاك يوريك لي كويل كيفاش لازم تحطهم كيفاش لازم تحطهم جوستومون فوالا هذا غروسو مودو اش فيه معناتها. فوالا نحطو هذا التوتي نلقاو هذا يورني كيما يقولك ما تهبطش برشا في اللي اوم معناتها ماكسيموم تحت ل 0.1 ونلقاو اللي بالفايت كيما تشوفوا نلقاو لو دريبور نخديتو كولور الحمراء كيما قلت لكم. نشدو شويه بشويه ديما الباكاجينغ تاع الدوت مود عالمي كيما شفتوا في البوكس هكا بوتي اون فير ردوا بالكم متكسروها تاك دوت مود مكتوبه من الفوق با بيان بروتيجي. نلقاو زاد كاسها نوريك نحلو فات مرة نوريك تاك شناهي فيه. باش نلقاو دو كويل فيوزات كلابتون جو سي با سي دو نيكروم او با. لو بين هذايا باش نبدلوه قلتلكم عليه لو بين بي اف فان لو بين بي اف هذايا وهذايا اللي باش يركب الفوق معناتها باش كي يطلع هكا ويهبط على الكويل والفيوز كلابتون تاك نرجعوه في بلاصتهم. ديكو هذا نخليوه لبرا خاطر باش نبدلوه. هذايا محاشيش بيه خاطر عملت دي كويل حضرتهم تاع العاده فلاي هذيك حضرتهم على جنب. هذوما ديكو مانيش نستعملوهم. اش عندنا اخر؟ عندنا دريب تيب دوك الكلي ونفتح فوالا الكلي اللي نقول لكم عليها هذايا اللي باش نبدلو بها البين بي اف فيت نحيو بالبين الاخر نبدلو بها هذايا تاك حطوني وتكبس نشوفوه من بعد. لا دوت كي هاك راح ليها هي هذايا من بعد باش نحطو البين هذايا الفوقاني عرفوش بين بي اف البين الفوقاني تاك تحط كي باش تكبس كل شيء خلينا نحسبو عليهم بلوس هي تاك وتكبس نشوفوها من بعد. هذيك نخليوها لبرا. et drip type Ultem 810 en Ultem. D'accord. il faut نخليوه لبرا حتى هذا باش من بعد نبدلوه. وبيان سور كيما في كل باكم تاع دوت مود نلقاو
le certificat de toxicité, DOT RDA, la version 1.5, 24 mm, pilot mode, numéro de série. Voilà. Bon, هذا يرجعوه هذا يرجعوه نحطو كل شيء دو كوتي لازم نوقفش نشبيه et voilà. Bon, نمشيو للدريب تيب. Alors, normalement في الدريب تيب نخليتو احمر، فما برشا كولور، فما البلاك، فما الجولد، فما البلو، فما الغري، فما كيما مش الدوري، كيفاش نقولو اس ان فيت داسيي ولا معرفتش واش عاملينو. فوالا تاك نجبدوه ترونكيلمون. فوالا نلقاو لي جوان دو ريشونج لوطا محليهم بليس، هادي واحد يرد بالو يكسرها. لي جوان دو ريشونج فوق درا شنيا هادي كيما لا باي ولا شنيا. فوالا نسكروه نحطو دو كوتي. Voilà. Alors, le dripper. Juste une fois comme le dripper Symfony. Il y a une version 1.5. La version l'Olanaya fait le top cap en fait. Le top cap ou le baril séparé. Le baril est wahdo, le top cap wahdo. Tu peux تدور le top cap باش تتحكم في الفلو معناتها نتاعك. اسكو تكبر اسكو تصغر في الفلو نتاعك. في الفيرسيون هذيا version 1.5 ما عندكش الشوا en fait. لكم ما عندكش الشوا تك شوفوا كيفاش en fait بلوك واحد ما تنجمش تبدل معناتها. عندك حل يا يعجبك يا ما يعجبكش، التيراج نتاعو يعجبك ولا ما يعجبكش. en fait ما عندكش الشوا باش تبدل معناتها تكبر ولا تصغر لي زيرفلو في الفيرسيون هذيا. كل شيء معناتها بلوك واحد. un petit dôme même pas fama dôme famèche donc j'ai reçu des escaliers ou كيفاش des étages ريت كيفاش معناتها ما فهمتش تبدل الزرفلو من الاخر. فوالا دريب تيب 810 هذايا اون كيف نثبت عليه سي ميم اون دلران. نخليو هذايا تبع نشوفو الاخر. فوالا اي فوالا هذايا شوف نحكيو بارابور الفيرسيون الاولانيه. معناتها نعاود لكم الفيرسيون الاولانيه فيها الباريل والتوب كات تنجم تبدل معناتها لي زيرفلو نتاعك تحكم فيهم. باغ كونطخ الفيرسيون هذايا ما تنجمش. اوكي هذايا حاجه نتعداو نحطو هذايا دو كوتي. فوالا نمشيو للبلاتو. البلاتو شوفوا محليه كيفاش بلاكيور لون عالمي. تاك نحيو نشوفو الموجود اش مكتوب. الوغ من اللوط باش نلقاو مكتوبه دوت مود المارك هذيك تاع شناهي سي او دوت ار دي 24 فيرسيون 1.5 نيميرو دو سيري. فوالا غوسو مودو هذايا اش فيه باهي. نتوما كي تشوفوا هكايا تاع البلاتو تقول كيفاش نحط انا لي بات نتاع لي كويل نتاعي فهمت. الوغ الفو ديفيسي الوحده هذه الفوقانيه ريتها تاك ديفيسي انت تشوفوها تبدا تطلع بشوي بشوي. نقرب لكم اكثر تشوف تاك تاك تبدا تطلع من البارتي اللوطانيه تاك من بعد تطلع على الاخر البارتي اللوطانيه اوب البارتي الفوقانيه تبدا تطلع. معناتها فما بات باش تجي لهنا نوريكم اكثر. فما البات نتاع كويل باش تجي لهنا والبات الاخرى تجي لهنا. كيما معناتها كان تعرفوا البلاتو فيلوسيتي معناتها بات هكا وبات الفوق وبات اللوط وبات الفوق لهنا وبات اللوط فهمت. ساشون اللي فيه هذايا ما عندها دوبل كويل ما عندكش الشوا مش كيما الفيرسيون الاولى. هذه دوبل كويل معناتها باش تحط كويل يجيك هكايا وكويل يجيك هكايا. داكوغ بون نبدلو نحن البين توا نوريكم فيت فيه كيفاش نبدلو البين بي اف. باش تعملو بي اف على الديسكونت دونك تجي فيديو طويله شويه. فوالا هذايا دو كوتي. الوغ باش نعملو بين بي اف تك تك هذا شني شويه ليكيد ولا شنو باش نجيو نحيو البين اللوطاني ديجا نحاولو نديرو بالفوقاني كيما تحبو. نبداو بالفوقاني سباغا نحيو
هاك الفيس هذيك الفوقانيه رد بالك. اوب فوالا هذا كنت خايف منه خاطر هوني فما بتي ديتاي لازم نردو بالنا فيه. الوغ وهوني هاي هوني فما كل الواحده هذيك اللي ندوروها كيما الفيس صغرونا ندوروها ونحيوها تو دوسمون تك واحده واحده. اوكي تك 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 اي فوالا نحات تك. هذيا ماهيش بي اف نحطوها دو كوتي. ردوا بالكم هون فما حاجه برك ردوا بالنا اللي ريتو كان تشوفوه هنا فما لو غوسور هذاك لو غوسور هذا يرد بالكم طيعوه. فوالا انا منحيه الجبنه نخليه غادي تنجم تنحيه تنجم تنحيه وتنجم تبدلو ظهري فما في الباك فما غوسور دو ريشونج خليه هكايا. نجي للاخرى اللي البي اف فوالا الفيس هذايا بي اف ونعملو لا ميم مانيبيولاسيون ان فيت نبلوكي هاك الريسور تاك ندور الفيس فوالا تاك الفيس هاك مازال داخل هذايا اوني بيان تاك ردو بالكم بالفيسا ونجيو نركبو كيما كان فوالا هكايا يبدا حاضر. من بعد شوف هسه من بعد كي تسكونكي معناتها تنزع البوتاي الليكيد باش يطلع لهنا باش يهبط على ليكول تاع على جناب هكا تك تك فما اللي هنا لي زاريفي الليكيد يطلع هكا ويهبط على جناب معناتها تاع الكون نتاعك ولا يهبطوا من هنا ومن هنا. داكور هذه حاجه. نبدلو زاد البين بي اف بين بي اف معرفتش هذا نبدل به هنا وي نبدل به هذه اوكي. دوكو نحيو البين هذايا جو بريفير انا بالواحد خير بال طونيفيس خير تك. انا نشدو هكايا باش ما يهربش عليا ونحطو البين بي اف تك كل شيء بلاكيو كوندكتيفيتي تولي خير برشا تك. وهذايا باش نكبسوه البين بي اف ناخدو كالكلالين اللي مدوها لنا تك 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 وتكبس. هذا قدامي تخبيه ما نشوف فيه شيء نشوف فيه شيء. هاتو جوست نخرجها شويه مليح باش نشوف يبدا قدامي البين فوالا اوني بيان فوالا حاضرين. بقى جوست نحطو ليكول نتاعنا نرجع اللي محشنش بيه ردوا بالكم طيعوه هذايا تك ما حشناش سكروا فوالا فوالا كل شيء لكم باهي. نمشيو للمونتاج دي كويل. المونتاج تاع الكويل نحطو البلاتو نتاعنا نحاول نمشي واحده واحده فوالا نحل بشويه بشويه فوالا البارتي الفوقانيه خلينا نقرب لكم اكثر باش تشوفوها فوالا خليتوها هكا محلوله تك. نعمل اون بتيت تاف ونمشيو للمونتاج دي كويل. الوغ المونتاج دي كويل انا كيما قلت لكم عملت لي كول نتاعي حاضرين. دوكو هما لي كول اللي مدوهم لنا في الباكاجين معناتها ديجا بريكوبي فهمت. انا واش قلت نعمل قلت ناخذ واحد من عندهم هذا الفورني هذاك والكول نتاعي فوالا الكول نتاعي نحطهم بجنب بعضهم ونقص لا ميم لونغور تري داكور. نقص هكايا فوالا هوب ونقص دو لوت كوتي زادا كيف كيف هكايا ميم لونغور بخي. توت فاصون بعد كان جاي طويل شويه نقصرو فيه توت فاصون مش مشكل. فوالا هذا الاولاني تاك. نمشيو للثاني فوالا
تاك نحطو بجنب بعضهم ونعطيهم الحس. تاك البات الثانية متقلقنيش، نطلع شوية اي فوالا. تاك لازم تبدل البانسين. فوالا هذا الثاني، لازم نحطو دو كوتي. فوالا لي كويل نتاعنا حاضرين، ناخدو نابورت كوا واحدة هذيا باش نحطها جوست لو بروميير كويل كما قلت لكم قبيله، واحد من الفوق واحد من الوسط، بات من الفوق بات من الوسط بلوتو. تاك تاك هذايا الاولاني، فما شويه خارجه من هنا. ابخي توت فاسون ملازمناش نقربوها هذاك البيك هذاك ايزولاتور الابيض هذاك ملازمناش نقربوه برشا، فهمت. فوالا نخليه باش يد روحو هكاكا. نمشي للثاني. تاك ناخدو الكاباري نتاعنا كيما الاخر بالضبط، نحطو بات الفوق وبات اللوطة. تاك اي تاك. فوالا هاكا نحاول يشد روحو شوية ونكمسو عليهم. فوالا الفوق شد. فوالا كي يشدو بلايصهم. هذا مازال شوية. تاك اي فوالا. تاك تاك. جو بونس كون اي بيان. لا هذا يمكن ندزوه شوية لداخل. ريتو هذاك الخايف منه هذاك البيك، هذاك البيك الابيض، هذاك الايزولاتور الابيض، ايزولاتور بيك عامل وي. فوالا تاك كنشوفو هاكا مونتاج هاكا سامبل اون فيت، مش صعيب برشا. فوالا قلت انا نزيد هذايا ندخلو شويه هكا باش نثبت باش ما لي كول ميسوش معناتها الباريل. فوالا تبقى بلوتو. فوالا جو بونس كون اي بيان. Je pense qu'on est bien. Tac. Et voilà. Voilà, c'est bon. نوريكم اخر مرة تعملوا طلة. خاطر نديرو الروداج نتاعنا بعد نستلهم بكدا، فهمت، يبداو بيان باراليل معناتها شو هكا. فوالا نزيدوها كبسة شوية بالفوق. مش لازم كل تفرسيوه، مش لازم كل كيما دي بوغان تعطيوها واحدة واحدة. تاك اي فوالا اون اي بيان. لا جو كخوا كون اي تري بيان ميم. تاك فوالا سامحوني. اي فوالا هذا نطلعوه شوية. انا مانياك على الاخر، نحب معناتها بالضبط بالضبط. فوالا تاك تاك. فوالا بون نعملو طلة قداش طحنا 0.11. جو بونس با كوش نقولو في 0.11. هذايا سي بون. طبعا نرجعولو هذاكا اكوتي، نعطيوها فاي نشوفو الرجوف نشوفو شنو يعطي. نحاولو نسخنوه. تاك خاطر باش كان تطيح تحت لي. فوالا هذيك كان تطيح لي تحت 0.10 ما عادش تمشي لي. فوالا نعاودو تاك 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 نخربشوه. ريت كي تشوفو هنا تشوفو كيفاش ساعات 0.8 0.10 تاك. ريت نعاودو تاك نعاودو. بس هو كي تروج من بعد يطلع، كي تروج ليكول نتاعك يطلعو الفوق.
بون نحيهم من هنا خاطر باش تبرجنا هذايا ما تنجمش تروج تحت الواحد تحت 01 ونحطوه على بوكس الكترو. نجيب الدبابة فوالا نحطوه خويا على الدبابة. هوب فوالا alors on est à 008. شوية باش نسخن شوية ça. تك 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 تك. فوالا نزيدو شوية في البيسونس خليه يسخن رابيدمون. بالكم هذايا بان سيراميك متعملوش بان حديد تعملو كور سيركوي. تك هادي نكبسو شوية تك هما دي بوان شو. ديجا وصلنا 011 تمام. شو هوني 015 يلا بدا يعطيك الكولور زرقاء. شفت المرة أخرى على الانترنت وقت كي تروج لي كويل نتاعك ردوا بالكم تبدا قريب برشا لك البيك الابيض هذاك يولي كحال من بعد على لونتيغ يكحال. دونك نبدا قداش وصل 018 ديجا تري بيان. تاك نزيدو شويه البويسونس فوالا هذا هي الاولاني. نمشيو للثاني تاك تاك فوالا. هذا مازال شويه زاده لازم كي تسخن الكويل لازم دو سونتر vers les extérieurs معناتها الاسبير يبداو يسخنوا من السونتر فوالا كيما تاو اكزاكتومون vers les extérieurs ها تاك فوالا. Je pense qu'on est prêt là. نوريكم سامحوني نوريكم شويه فوالا تاك تشوفوا يسخن du centre vers les extérieurs. شويه بات هادي سامحوني باش نستوي شويه الكويل فوالا تاك اي فوالا. نطلعو شويه نكملو. فقدو انا ديما بعد ما نسخن الكويل معناتها بعد ما نردش الكويل بلوتو نعمل طلع فوالا نزيدو كبسه صغيره قداش وصلنا. جو بونس كو باش نقعدو في 018 ها. Voilà. Et voilà, c'est bon. Allez, tac, نمشيو للكوتوناج نتاعنا. بون لو كوتوناج هذا مش حشنا بيه هذا حشنا بيه كالعادة كوتون بيكون. تاك نشوف الطرف هذا ميسالش راني في ياسر. فوالا تاك يكفي شويه اي فوالا. ومن بعد الكوتوناج مش مشكله هذاك تجيك برشا تنقص تجيك شويه زيد
مش عالم. Par contre, les joints عالميين، ما عندكش مشكلة كيما d'autres clippers et les joints معناتها ils sont bien. Et voilà, allez, cotonnage, tac, حطوا la petite. Le diamètre نتاع l'école نتاعي 3 ملم. عملتهم على 3 ملم. Voilà, tac. يدخل sans problème avec une petite résistance. ناخذ نقص، tac، نقصو الزايد. Voilà, tac tac, نحطو de côté. De l'autre côté, la même chose. Voilà, des moustaches. De l'autre côté, la même chose. Voilà. Tac. La cuve, ça va, je crois 4 millilitres. Non, 4 millilitres. Profondeur en terre plutôt 4,8 mm. ماهيش كبيرة ماهيش صغيرة، سبعة معناتها باهية. نتصور باهي بون تي بو كوم سا. تاك، هذايا ما شحتنا بيه، ما شحتنا. من بعد حكاية سامبل، جوست تحط الكوطون تاعك في وسط لاكيوف. اي فوالا، أنا جو بريفير نحطو هكايا، معناتها منحطوش تحت الكويل بالضبط، تيوا. فوالا، بعد باش ترميه، من غير زادا ما تبدا تغفص فيه مع ترفسو. فوالا، المهم ما نحطوش تحت الكويل بالضبط. ها اوكي شويه. نحط بيان سور، تاك، هاي يدخل. فوالا، mise à niveau, voilà. هوني يظهر فما حطيت بزايد طنطار، سي با غاف، نجيك بزايد، سي ان دريبر دو توت فاسون، خليه يشرب. اون بليس القطر بيكون انا عجبني ياسر، الكابيلاريتي نتاعو طحفونة برشا. فوالا، نظري باش نجي فيديو طويلة اليوم. تك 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 تك، اي فوالا. الكوطون نتاعنا تحط قداش منهم؟ 0.19 بريسك 0.20. عملت 6 تور، عملت بس نستعمل 5 تجيني في 0.30. اليوم عملت 6 تور. شنو نحطو ليكيد؟ تاك، والله ما نعرف. ليكيد نعرفو بكدا. هاي برا تحطو كتمان. نحطو الاخر، نحطو اليوغي، خاطر البارح حطيت فيها اليوغي. كوم سا نشوفو، وريتكم من بعد كيفاش السكونك كيفاش يطلع الليكيد معناتها، فهمت. نعملو كيلكو شوت، نامورسيو هاك الكوطون. فوالا فوالا فوالا، تك تك. بيان سور كالعادة كيما نحط اكوتي، هذه واش جديدة. فوالا، نحطو القطن نتاعنا لهنا، تك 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 تك. فوالا، جو بونس كوني بخي. انا حطيت بزايد قطن باغ كونطخ، سي با غاف، نقص فيه. فوالا، ناخذو سي بون. وي اوكي. فوالا، ناخذو خويا الدريبر نتاعنا، تاك، هدايا
نحيو السكات فوالا ونحطوه على الدوت سكونك يا ماما. اي فوالا هاي سيدي هاي شو ما بنو شو ما بنو يا غالي. تاك مالا لي جوان اكسبسيونيل تاك ان فيت ثما شويه ريزيستونس مي با ترو. الوغ اكتب لي هوني خويا وي ان نوفو كويل نو موش با باي باس 1 2 3 مود باور نشوفو قداش نطلعو تاك نزيدوه اي فوالا فوالا. باهي نحط شويه جوست ليكيد في البوتل باش نوريكم كيفاش كي نسقون كي معناتها الليكيد يطلع الفوق. تاك نحيو البوتل باردون نحيو هذايا نحطو دو كوتي نحطو شويه يوغي غرانولا ميرتي فوالا. بيان سور مانياك تنظف تحط لي بوشون وتسكر فوالا. انا مفرشيش برشا نحطو خويا البوتول نتاعنا كالعاده ما حط شيء سعيد تاك اي فوالا. بون نعمل جوست اون بتيت تاف نشوف شنو يعطي. سافور اكسبسيونيل ها لوغي نعرفو هذايا السافور خير من السيكات. السافور هذا كنت توا المره الاخرى حطيت اليوغي على السيكات وقت كملت دوت سكونك اليوم حطيته على هذايا السافور فرونشمون خير برشا. ابخي اي ريان بارابور للسيكات اون بليس معناتها كيما قلت لكم قبيله ما تنجمش معناتها تبدل لي زافلو اوكي سوا يعجبك سوا ما يعجبكش. انا عجبني ياسر بنين. باهي نوريكم جوست لو سكونك اللي كي نسكون كي معناتها كي نحط كي ننزل على البوتل اللي فيها ليكيد كيفاش الليكيد يطلع البوتل هنا. جوست نقرب لكم باش نعمل فوالا ايتو دوما ننزل شوف تاك هوبلا هوبلا يرويه تاك يطلع من الفوق ويهبط على الليكيد معناتها. تنجم حتى هنا شوف تنجم حتى تعمل هكا مثلا تك على جنب ضربة على اليسار اي فوالا داكور هكا كيمشي ديريكت القطن معناتها نتاعك. اون بليس il est super بخسارة هدايا جات هكايا انا ديما نو الدوت مود هدايا جات هكايا معوجة شوية بس با غاف لازم تفيسي شوية دونك جي با تاك هوب فوالا سافا هكا فوالا. سافور اكسبسيونيل عليه تحفون ياسر. المونتاج ظهر لي مش صعيب برشا فرونشمون سافا معناتها جوست توسع بالك شويه كي باش تبدل البين ياسر تحفون. بريف نمشيو للبوان بوزيتيف لي بوان نيجاتيف. لي بوان بوزيتيف بوان بوزيتيف مش مشكل. لي سافور طياره ياسر انا ظهروا لي سافور خير من الفيرسيون الاولانيه سون كو الفيرسيون الاولانيه راهو باهي برشا معناتها سافور فيهم بنين برشا. لي بوان بوزيتيف لا فينيسيون لو ديزاين سيتا تحفون برشا. اللي يحب الوغ اللي عنده الفيرسيون الاولانيه اللي عنده ديجا الفيرسيون الاولانيه فهمت فرونشمون سان سير ريان باش تمشي للفيرسيون هذيا. علاش توا اون بليس خرجوا لي توب كاب هذوما ريتهم هذوما لي توب كاب هذوما خرجوهم يتباعوا وحدهم توا معناتها تنجم تاخذ كان التوب كاب دون لي 15 اورو تاخذ جوست توب كاب تحطو واش عليه عندك خاطر الفيرسيون الاولى والفيرسيون هذيا سي اكزاكتومون لو ميم بلاتو كيف فرد بلاتو معناتها جوست هذوما يتبدلوا لي زومبرانت هذوما يتبدلوا مي سينون اكزاكتومون لو ميم بلاتو. معناتها اللي عنده فيرسيون الاولى باش يتعدى الفيرسيون الثانيه فرونشمون مانيش نشوف اليوتيليتي نتاعها اموا كو
يحب يجرب معناتها لي زغفلو هذوما يشوف الفاب كيفاش عنده بالتوب كاب هذايا، صحيح خير، اما باش تخلص معناتها 56 اورو ولا 55 اورو باش تشوف جوست اسكو سافا ولا. انا نشوفها صعيبه. انا جو كونسي دو باي 15 اورو تاخذ التوب كاب، تجرب عليه 15 اورو ديما خير، خاطر لو ميم بلاتو هكا. اللي عنده ترينيتي جلاس هيك بولار، هذا توب كاب بولار معناتها، و سي لا ميم شوز اكزاكتومون لا ميم شوز تاع الفيرسيون الاولانيه تركب على الفيرسيون هذيا معناتها، خاطر فرق ديامتر 24 ملم. معناتها جو فوا با لانتيغي باش تبدل معناتها تاخذ 55 اورو تاخذ هذايا، الوغ كو عندك انت الفيرسيون الاولانيه بال ميم بلاتو معناتها. فوالا. بوان نيجاتيف جو سي با، ما فهميش برشا بوان نيجاتيف. مونتاج ساهل. تاك نشوف هكا. فوالا واش خلي له التام جو كخوا. تاك دوغي احمر احمر دوغي احمر دوغي كل دوغي احمر. فوالا جو كخوا شحال هذا المونتاج هذايا لو سيت اب هذايا. سافور عالميين، اون بليس يخرج ياسر مزيان مع السكونك. فوالا لي زامي، هذايا اش عندي باش نحكي. طولت عليكم ظهري خاطر قعدت نبدل في البين، وريتكم حبيت نديتاي لو بلوس بوسيبل كيفاش المونتاج. هذايا الريفيو تاع اليوم على لو دوت ار تي 24 فيرسيون 1.5. ان شاء الله عجبتكم. ما تنساوش تحطوا لي جيم، تابونيو، تحطوا لي كيستيون تاعكم، نحكيو مع بعضنا شويه وما على لي كومونتير، تعطيو لي نصائح نتاعكم وكل شيء. فوالا هذا اش عندي باش نقول لكم اليوم. ان شاء الله راكم زين، ابيانتو ان شاء الله.